السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير، صحة عيدكم. J'espère راكم بخير، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. البنات، جبت لكم واحد les modèles قنبلة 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 تاع 2023. كل بقاو لي منهم، يعني هاد الموديلات الكل بقاو لي منهم يعني مقاسات قليله. كيما هذا اللي راهو الاول، بقى لي منه 37، 38، 39. هاد ال rose بقات لي منه 37 وال 40، 41. هذا يعني بقاو لي منهم مقاسات محدودة parce que بزاف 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 شابين هاد les modèles، يعني راحوا في 24 ساعه، بقاو منا كميات محدوده. قلت نحطهم لكم باش تشوفوهم parce que في المحل داوهم كامل، بقاو كميات محدوده، قلت نحط لكم هنا في اليوتيوب تشوفوهم. كيما هاد ال grenat اللي بزاف شباب، بقات لي فيه 37، 38، 39 وال 40، 41. تانيك هذا بزاف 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 شباب. وهذا الباج بقالي منه غير 38، 39. هذا واش بقالي منه، يعني بقات حبه برك 38، 39. بزاف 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 شابين يا البنات. وهذاك ال blanc بقالي منه 38، 39، وحده برك. وهذا ال noir بال blanc بقالي فيه 39، 40، يعني وحده تلبس 39، 40، يعني لباسين تاع ترك. وهذا ال modèle grenat بقالي منه série واحدة كامل، فيه كامل المقاسات. هذا ثانيك بزاف شباب، شوفوا la semelle تاعو عاليه، شوفوا ال sac تاعو كيفاش مخدوم. هذا ال noir يا البنات، شحال الشباب شحال الشباب شحال الشباب شحال الشباب، بزاف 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 شباب. الموديل تاعو بزاف شباب بزاف شباب يا البنات. ثانيك عندي الموديل هذا ثاني البنات، صدقوني بزاف بزاف بزاف. بقاو منهم كميات محدوده، يعني اللي تعجبها اي حاجة ولا تكابتوري لي هذا تبعث لي sur Viber ولا sur WhatsApp على ال numéro هذا 05 59 34 38. شوفوا surtout هذا بزاف شباب، هاد ال grenat بزاف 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 شباب. شوفوا هاد la robe يا البنات، هاد la robe خرجنا من la collection تاعها، خرجنا 50 حبه، بقاو ثلاث حبات برك، زوج على ال noir وواحدة في ال vert. هذا ما كان برك البنات. نقول لكم حاجه، ال vert هذا راهو يبان هنايا بارد، بصح هو شوية حامق على هاد la couleur. هاد l'ensemble تانيك بقاو منه سبع حبات، فيه البيج وفيه ال noir برك. تانيك بزاف شباب يا البنات، تاع الصيف، يهبل يهبل يهبل. هاد la basket وال sac تاعها راهي 200,000. تانيك بقاو منها série الاخر، كمية محدوده، كمية محدوده، فيها كامل المقاسات. Bon، 37 و 38 بقاو حبه حبه، وبقاو فيها 40، 41 و 39. هذا البنات ال rose اللي بزاف شباب، تانيك بقى فيه série الاخر، فيه كامل المقاسات. série الاخر بزاف شباب، راهو ب 270,000 برك. هذا اللي بزاف شباب، اللي تحب اي commande ولا توصيل متوفر كل ولاية، تبعت لي Viber ولا واتساب.